الظهر لبرا. لبرا. مي. لقيت عليها، ما عليه. دايما البداية صعبة تتكمش ال position. زلعين؟ زلعين مبين. ايه حبيبي ليه؟ Non, regarde le mi devant، الآ بالعرض. يلا أنا شو قلت لك على المي؟ le mi devant فتحة واحدة، فتحتها كثير. هلا عرض، هلا ايش لحالها؟ ايه ايه ولا بس أنا j'insiste، بتعرف ليه j'insiste؟ تتضلك واعي وتتذكر كيف بيشتغلوا. ايه موفق ابني. ليه؟ اليوم عملنا شوي، ما تشد كثير بالبداية، بس عادي، بعدين بس تعودوها تاني مرة أعطيه. صباح الخير. أنتي بوسة. لك bonjour، لك شو مكيفين؟ كيفنا اليوم؟ يلا بدنا نشتغل. يلا ايه اكيد. ايه تفضل. نبتدي وبعد كده هنيجي. ايه هلا بدنا ننتبه على شو؟ بدنا ننتبه على شو؟ على فتحة التم. يلا مدام ماري. okay حبيبتي خذ وقتك. ارجعي نكزي لورا. ميرسي. مي. وبتنزل، بس اوعى بتلفظيها وبتنزلي. كمان بدي لقدام. اخر وحده. لا لا، اول رجعت لورا، مشان هيك عديك عملتي لها هيك. فحالي من تطري عليك الأماكن. stop. هون هون بدك تحضريها، بدك تفكري فيها قبل ما تطلعي. وقفي هيك. ايه الأماكن. لا الأما راحت هيك، هيك بدها تروح يعني بالطول. ايه الأماكن، يعني ما افتحش بالعرض. لا بدك تفتحي بالطول، لأنه أنت عندك العرض بيروح هيك. شفتي كل إنسان شكل. okay. أبدا. الأماكن تيرارا الأماكن، الأماكن كلها مشتاقة لك، مشتاقة. طيب ليش؟ لأنها هينة بسكر تمي. يعني برضه بالطول. لا ما فهمتيني، انه صارت هينة النوتة واطية، سكرت شفاف. ايه هيدا اللي بدي اوصيك عليه، يعني هون بينزلوا. خلصنا. لا بدنا نضلنا هيك. okay عم تفهميني؟ الاماكن كلها مشتاقة لك، مشتاقة. voilà هلا اجيت. ايه هلا اجيت. Non chérie، فرق فلشت. برافو. لانه لما بتثبت المي افتحي قد ما بدك الآ ما بترجع لورا. okay. No way. okay. مي. بعد بدي وحده. Bravo pour la voix de poitrine. Bravo. هلا بدنا نقلب بس بذات ال énergie.